الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. إذا إخواني التلاميذ، في البداية ديال الحصة الثانية بغيت ننبه لواحد الخطأ وقعت فيه عن طريق السهو في الحصة الماضية، واللي هو متعلق بهذه العلاقة هذه. فكنا شفنا بأن لو فيكتور أج إيكال بيتا ديفيزي باغ ألفا بلس بيتا فوا لو فيكتور أ بي، ودرنا لا ديمونستراسيون. الأمر بسيط. هذه ما درتش ليها لا ديمونستراسيون في الكتابة، يعني فاش كنت كنوجد الدرس عن طريق السهو عوض لو فيكتور بي أ كتبت أ بي وصافي. مني كتبتها بقيت كنقراها هكذاك أثناء الشرح، ما انتبهتش ليه، بحكم انها تنشوف هادشي اصلا بسيط وباين. انت لو حاولتي تنتبهي بطريقه بسيطه في ديك لا غولاسيون دو شارل اللي درنا هنا، غتلاحظي الا درنا العكس، يعني الا دخلنا لو بوين بي مثلا في الفيكتور ا جي، المهم في الاخر غتعطيك هذا الفيكتور خصو يكون مقلوب. اذا العلاقه بشكل صحيح غتكون هكذا: لو فيكتور بي جي ايكال الفا ديفيزي باغ الفا بلس بيتا فوا لو فيكتور بي ا. ديك النقطه اللي كنبداو بها هنا هي اللي كنبداو بها هنا، نفس الشيء في هذه العلاقه، مفهوم؟ وهذيك النقطه اللي كنبداو بها هنا وهنا هي اللي ما تيكونش داك لو بوا ديالها هنا في البسط، تيكون ديال الاخرى. المهم هذيك ملاحظات باش كتعقل على الصيغه، باش تحاول تكتبها بسرعه بلا ما تبقى تعاود تسترجع يعني عندك العلاقه الاولى ودير لا غولاسيون دو شارل وتكمل. المهم هذا كان واحد الخطا عن طريق السهو، فانا نبهت عليه. وكان ملاحظه بسيطه، راه ممكن انك تلقاني في بزاف ديال المرات ممكن يوقع لي شي غلط بحال هذا عن طريق السهو. الحاجه اللي ما مقبولاش من الاستاذ، ما مقبولش منه انه يعطيك خطا في شي مفهوم. صافي، شي حاجه يشرحها لك، يعني واحد المفهوم يوصلوا لك بطريقه غلطه، هذا هو الامر ما نقبلوش. اما يوقع له غلط في سهوا هكذا في الكتابه ولا في شي حاجه، هذا شيء ممكن يوقع، وانت كتلميذ الا لاحظتيه يمكن لك تصحح، بينك وبين راسك تعرف الصيغه الصحيحه شنو هي، صافي، وتكمل الحصه ديالك بشكل عادي، ما كاينش مشكل. طيب اذا اخر حاجه كنا شفناها في الحصه الماضيه هي لا بروبريتي كاركتيرستيك دو باريسونتر. بحكم ان هذه الفقره مهمه بزاف في الدرس وعندها واحد الاهميه ديالها في التمارين، فغادي نشوفوا عليها يعني جوج ديال لي زابليكاسيون. اذا في رقم واحد: soit A et B, deux points distincts du plan P, déterminer l'ensemble des points M de P tels que. اذا عندنا هنا ثلاثه ديال الحالات خصنا نناقشوهم. غادي نبداو بالحاله الاولى. اذا خصنا نحددوا l'ensemble des points M tels que la norme ديال 7 fois le vecteur MA moins 3 fois le vecteur MB égale à 3 fois la distance AB. مزيان. اذا الفكره اللي غادي ندير، دونك déterminons l'ensemble des points M du plan P tel que la norme de 7 fois le vecteur MA moins 3 fois le vecteur MB égale à 3 fois la distance AB. هاد الفقره غادي نعطيها الوقت الكافي ان شاء الله، وغادي نناقشوا يعني حاله بحاله. المهم غنناقشوا هادشي مزيان حيت فيه بزاف ديال الافكار اللي مهمه. مزيان. الفكره كتعتمد، شوف، بصفه عامه في هاد النوع ديال لي كيسيون باش تحدد لونسومبل دي بوين خصك تلقاها على شكل ايغاليتي اولا انيغاليتي، بحال اللي غنشوفو هنا في السي. تقدر تكون على شكل انيغاليتي، ياك، تلقى فيها في هاد الجهه هادي وفي هاد الجهه. واحد معايا مزيان، انا نعطيك الحالات باختصار وحنا غنشوفهم في التمارين. في هاد الجهه اللي على اليسار خصك تلقى له بوين ام مكتوب مره واحده، يعني هنا غتلقى مثلا ام شي حاجه، صافي، ام مثلا ام كا. اما غتلقاها على شكل ديستونس هكا، بطبيعه الحال ملي كنديروا لا نورم دان فيكتور، الا بسطنا هذا التعبير هذا وعطانا ان سول فيكتور هنايا، لا نورم ديالو غتكون على شكل ديستونس. اولا ممكن تلقاها على شكل فيكتور في شي حالات، المهم حنا ممكن نشوفوا هادشي من بعد، مفهوم؟ الجهه الاخرى حتى هي الا عندك شي تعبير مثلا طويل الى اخره، خصك تحاول تبسطو وتلقى فيه لو بوين ام يعني او بلس مره واحده. يعني اما غتلقى دو بوين ما عندهمش علاقه بام، تلقى مثلا ا بي، اولا تلقى ام شي حاجه، ام ا ولا ام بي ولا ام سي، المهم شي نقطه اخرى حداها هنا ام جي مثلا. خصك تحاول تحصل على دي غولاسيون بهذا الشكل، يعني سوا تكون لو بوين ام ولا ما يكونش. المهم هذه الفكره بشكل عام. اذا الفكره خصني نبسط هذا الشيء هذا بواحد الطريقه بحيث يولي هاد
7 فوا ام ا موان 3 فوا ام بي تولي مكتوبة على شكل عدد مضروب في ان سول فيكتور اللي فيه لو بوان ام. اما في الجهه الاخرى راه ديجا تحل عندنا المشكل بحال هادشي اللي قلت لك هنا، تقدر تلقى شي ديستونس هكا هي كاينه عندك. اذا الخدمه عندنا هنا ثم شنو زعما الفقره اللي شفنا فيها ان التعبير بحال هذا ممكن نبسطوه يعني في ان سول فيكتور. فالبروبريتي اللي شفنا قبل لا بروبريتي كاركتيرستيك دو باريسونتر، يعني شنو خصني نعتبر دابا؟ خصني نعتبر ان بوين جي اللي هو غادي يكون لو باريسونتر يعني دو سيستيم بونديري ا 7 et B moins 3. فهم؟ إذا في لا ريبونس غنقولو سوا G le barycentre du système pondéré ياك. إذا A غتكون لو بوا هو 7 B moins 3. وباش نأكدو على ليكزيستونس ديال الجي اللي هو باريسونتر، اولا باش نبينو ان هاد لو سيستيم بونديري ادمي بعدا ان باريسونتر، غنقدرو نديرو اونتر بارونتيز عندنا 7 بلس موان 3 اي نون نول. هذه الملاحظة ضروري تكتبها واخا هي باينة. طيب alors d'après la propriété caractéristique du barycentre, on a pour tout point M du plan P غادي يكون عندنا 7 fois le vecteur MA moins 3 fois le vecteur MB égale à 7 plus moins 3 fois le vecteur MG اللي هي كتساوي 4 fois le vecteur MG. واخا مزيان. شنو الحاجة بغيت نشير ليها بلاتي عاد تفكرت دابا هنا؟ راه ضروري خصك تكتب التطبيق ديال ديك لا بروبريتي اللي شفنا. خصك تقول بان راه هاد العلاقة اللي عندك راها بور تو بوين ام دو بلون. في صيغة أخرى إلا بديتي في الجواب تقدر تقول سوا ام، ياك تقدر تقول سوا ام ابارتيان او بلون بي تيل كو وتكتب هاد لا غولاسيون وتبقى خدام. إذا إلا قلتي سوا ام وخدمتي دونك بحال تتفيكسي واحد البوان ام من أجلو كدير هاد الخدمة هادي. دونك ملي كتجي هنا كتقول بوغ ام، ام راه ديجا هضرتي عليها، وملي كتسالي هاد الخدمة كاملة كتقول بأن هادي درتها كيلكو سوا داك الام داك لو بلون، وبالتالي كتستنتج. المهم غير نظم الخدمة ديالك على حسب كيفاش بديتي من الأول. الوغ ملي وصلنا لهاد النتيجة بناء على المعطيات السابقة كيولي عندنا لا نورم ديال 7 فوا لو فيكتور MA moins 3 fois le vecteur MB égale à 3 fois la distance AB. C'est équivalent à dire que la norme ديال 4 fois le vecteur MG égale à 3 fois la distance AB. Équivalent à dire que 4 fois la distance MG égale à 3 fois la distance AB. والفكرة اللي كنت كناقش قبيله راه مسحت داكشي. خصني نلقى لا ديستونس ام جي مثلا كتساوي اون ديستونس الا ما فيهاش لو بوين ام، المهم شي عدد. هذا ديستونس راه سي ان نومبر ريال بوزيتيف. مفهوم؟ نديرو ستريكتوم بوزيتيف. المهم في هاد لو كا، المهم هنا يقدر يكون عندك شي كوفيسيون هنا مثلا اسمو ال، ياك. المهم غيكون ان نومبر ستريكتوم بوزيتيف. في هاد لو كا لونسومبل دي بوين ام اللي كيحققوا لينا هاد لا غولاسيون هما لونسومبل دي بوين ام اللي تيكونوا بعاد على لو بوين جي بواحد لا ديستونس اللي هي كونستانت. لاحظ هادي ما عندهاش علاقه بام، ويعني جيومتريكمون يعني يعني الشكل اللي كيحقق لينا هادشي هو لو سيركل دو سونتر جي اي دو غايون هاد لا كونتيتي هادي. فهم؟ اذا كتكون على شكل سيركل دو غايون جي عفوا دو سونتر جي اي دو غايون
هاد القيمه اللي عندك. هاد لا ديستونس ا بي ما تبقاش تشوفها على شكل دو بوين، ولكن غتشوفها على شكل عدد موجب. مفهوم؟ طيب لو كانت عندك انفيريور مثلا، هنا غنوليو نتكلموا على ان ديسك. المهم هادشي غنشوفو بحال بحال باش ما نزربوش في الحقيقه ونقول كلشي في مره واحده. اذا هادشي تيكافئ بان لا ديستونس ام جي ايكال 3 divisé par 4 fois AB. Alors, l'ensemble du point M du plan P, vérifiant la relation اسمها étoile. صافي المهم هادي يعني هاد l'ensemble est le cercle du centre G. دابا G راه سي ان بوان اللي هو معروف عندنا. علاش؟ لانه هو لو باغي سونتر ديال هذاك لو سيستيم بونديري، وحسب داكشي اللي شفنا في الدرس لو بوان جي تنقدروا نرسموه، نعرفوا فين كاين. اي دو رايون R égale à 3 divisé par 4 fois la distance AB. واخا هنا قالك غير ديتيرميني لونسومبل دي بوان، ما قالش لك يعني كونستروير. اذا ماشي بالضروري ترسم، ولكن حنا غير باش نوضحوا الفكره بكل بساطه. اذا الى عندك لو بوان ا مثلا هنا، لو بوان بي هنايا، فين غادي نرسموا هاد لونسومبل دي بوان؟ اول حاجه هو خصني نحدد لا بوزيسيون دو باغي سونتر جي. وباش نحدد هاد الشيء هذا غادي نستعملوا لا فورمول اللي شفنا، هو ان لو فيكتور ا جي هنا غندير لو فيكتور ا بي كنبدا لو ميم بوان. لو بوان اللي ما بديناش به هو بي، اذا غندير لو بوا ديالها يعني موان 3 ديفيزي باغ الفا بلس بيتا، يعني 7 بلس موان 3 اللي هي 4. اذا لاحظ معايا لو فيكتور ا جي ايكال موان 3 ديفيزي باغ 4 فوا لو فيكتور ا بي. اذا ا بي غادي في هذا لو سونس، اذا درنا موان نمشيو في لو سونس كونترير بحال نقسموها باغ 4 وغناخدو هاد لا ديستونس غنديرو بحالها في الجهه الاخرى. فهم؟ دابا غير داكشي يكون مضبوط في حالة الا تطلب مني نرسم داكشي بدقة. اذا لو بوان جي غتكون هنا. دابا هاد لونسومبل دي بوان اللي سميرو لو سيركل، دابا سميوه سي. هاد لو سيركل غيكون دو سونتر جي اي لو غايون هو 3 ديفيزي بار 4 فوا لا ديستونس ا بي. هي هادي نيت، حيت هادي من هنا لهنا هي 3 ديفيزي بار 4 فوا لا ديستونس ا بي. غير هادي مشينا في لو سونس كونترير دو فيكتور ا بي، اذا غتكون من هنا. اذا لو بوان ا، هاد لو بوان ا غادي يكون ان بوان من هاد لونسومبل هذا، وحنا غنرجعو نتاكدو واش فعلا هادشي يتحقق ام لا. صافي غادي ترسم داكشي يكون مضبوط. اذا ليسي نشوفو واش لو بوان ا حتى هو كيحقق لونسومبل. وواحد القضيه ما عرفتش صراحه واش غنصادفوها دابا ولا لا، يعني في هاد الامثله ولا في التمارين من بعد. بعض المرات فاش كتحدد يعني شي اونسومبل دي بوان كيحققوا لك شي غولاسيون، كيكون واحد الفخ في انك خصك زعما تحذف بعض النقاط. فهم حنا غنشوفوا هادشي ان شاء الله، نحاول ما يمكن واخا ما صادفناش من بعد نحاول نقلب على شي فكره نناقش معكم هكا. مثلا كتقدر تقول سي يعني لونسومبل دي بوين سي لو سيركل دي سونتر جي اي دو رايون كذا بريفي مثلا دو بوين ا ولا دو بوين بي على حسب شي كونديسيون تحطات في التمرين مثلا. اذا ديك بي ما خصهاش تحسب مع هذاك لونسومبل دي بوين. فهم؟ واخا اذا نشوفوا الا حطينا لو بوين ا، اذا هنا ا تمشي. لاحظ معايا اذا الا درنا ام عوضناها ب ا غتجينا لا نورم ديال ماذا؟ ديال موان 3 فوا لو فيكتور ا بي. لا نورم بالنسبه لهاد الكوفيسيون غتولي بحال درتي لا فالور ابسولي غتولي 3، ولا نورم دو فيكتور ا بي هي لا ديستونس ا بي. اذا كتعطيك فعلا 3 فوا لا ديستونس ا بي كتساوي 3 فوا لا ديستونس ا بي. اذا لو بوين ا راه كاين فعلا في هاد لونسومبل هذا. طيب اذا هذا كان بوتيت ا. نشوفو دابا بي. اذا هنا عندنا لا نورم ديال 2 فوا لو فيكتور ام ا موان لو فيكتور ام بي ايكال لا ديستونس ام ا. الفكره دابا غتكون واضحه، غادي نكتبوها باختصار شديد. اذا في بي
عندنا لا نورم ديال 2 fois le vecteur MA moins le vecteur MB égale à la distance MA. صافي دونك هي هاديك. المهم دابا هنا غادي تقول soit G le barycentre ياك du système pondéré A 2 et B moins 1 وغتقول 2 plus moins 1 est non nul. مزيان. Donc d'après la propriété caractéristique du barycentre, on a pour tout point M du plan P 2 fois le vecteur MA moins le vecteur MB égale à 2 plus moins 1 lié à 1 fois le vecteur MG. Alors, l'égalité كتكافئ ياك la norme du vecteur MG égale à la distance MA. هي كتكافئ بأن la distance MG égale à la distance MA. هاد الحالة مختلفة على الحالة السابقة لأن لو بوان M كاينة في هاد الجهة اللي على اليسار وحتى في الجهة على اليمين. وهادي فاش كنشوفوها هكذا فهي يعني هاد لونسومبل دي بوان ام اللي كيحققوا لينا هاد العلاقه، حيت كتلاحظوا هاد العلاقه كتبين بان لو بوان ام كتوجد على نفس المسافه مع لو بوان جي اي لو بوان ا. الا عندي لو بوان جي هنايا مثلا اي لو بوان ا هنا، ام كتكون بعيده على جي وعلى ا بلا ميم ديستانس. اول نقطه كتجينا في البال اللي كتحقق هاد الشيء هذا هو لو بوان اللي تيكون لو ميليو دو سيغمون جي ا. دابا انا نرسم غير بيدي داكشي البون مضبوط. اذا هاد لو بوان اي سي ان بوان appartient à l'ensemble qui vérifie cette égalité. وما كاينش غير هذا وانما كاين تو لي بوين اللي كينتميو لهاد لا دغوات اللي هي كتسمى لا ميدياتريس دو سيغمون ا بي، يعني واسط القطعه ا بي. فهم نسميوه مثلا دلتا. alors l'ensemble des points M du plan P vérifiant l'égalité et la médiatrice du segment GA. صافي اذا حتى لو بغينا نرسمو صافي هادشي تيكون معروف لان لو بوين جي راه اصبح عندنا ان بوين اللي هو كونو بحكم انه هو لو باغي سونتر ديال هذاك لو سيستيم بونديري. طيب دابا في السي غادي نشوفو شنو عندنا. دونك عندنا لا نورم ديال 5 ام ا موان 7 فوا ام بي. 5 ام ا موان 7 فوا ام بي inférieur ou égal à la norme du vecteur MA plus le vecteur MB. كما قلت لكم الهدف هو نبسط هاد الصيغه كامله تولي فيها دو بوين مكتوبه، الواحد فيهم يكون هو لو بوين ام. الجهه الاخرى نفس القضيه، هاد الكتابه كامله مبسطه على شكل كتابه تكون فيها دو بوين سوا بلي فيكتور او لا يعني على شكل ديستانس يكون فيها دو بوين. هنا ضروري تكون فيها ام وهنا على الاكثر تكون مكتوبه ام مره واحده المهم هي تحكموا على الاكثر مره، حيت الا كان جوج مرات راه غتكون ام اللي هي زيرو. فهم ما غتكون عندها حتى معنى، ماشي ما غتكون عندها حتى معنى. المهم في حاله ما صادفتيها كانت زيرو، سواء كانت زيرو هنا على شكل ديستانس او الا كانت لو فيكتور نول، حتى هي غتعطيك اون ريبونس في الحقيقه. الا كانت على شكل ديستانس يعني لا ديستانس ام ا ايغال زيرو، دونك هذاك يعني بان لو بوين ام او لونسومبل دي بوين ام هي لو سينغلوتون ا غتكون فيها فقط لو بوين ا. فهم وهكذا. المهم صافي الفكره تنظن واضحه بالنسبه لكم. غير دابا اللي غيتبدل في هذه الحاله هذه هو اننا غادي نستعملوا يعني دو باغي سونتر. فهم ردوا معايا البال مزيان. راه لو ميم بوين اللي هو ا
افيك لو ميم بوان اللي هو بي، يعني بالنسبه لهاد لي دو بوان راه يقدروا يكون عندهم بلوزيور باغي سونتر. تنهضر على بالنسبه لي ميم بوان، على حسب ماذا؟ على حساب اختلاف هذاك لو بوان اللي غنستعمل. يعني كل مره استعملت بوان مختلف بالنسبه لوحده فيهم غيرته او غيرت لهم بجوج، غادي نحصل على باغي سونتر اللي ممكن يكون مختلف. وقلت هذا ممكن يكون مختلف لان على حسب الطريقه كيفاش غيرتي هاد لي بوان. شفنا في واحد بروبريتي انك الا ضربتي لو بوا ديال هادو هذا في ان ميم نومبر ريال يعني نون نول، راه تيبقى عند هاد لو سيستيم بونديري تيبقى عنده الميم باغي سونتر. فهم؟ المهم على كل حال، اذا لاحظوا معايا انت في لا ريداكسيون غتحاول داكشي تكتبو مضبوط. انا نختصر. اذا غنعتبر جي لو باغي سونتر ياك du système pondéré A5 et B moins 7، ثم غتعتبر لو بوان جي بريم مثلا اولا كا ولا سميني بغيتي هو لو باغي سونتر du système pondéré A1 B1. المهم صافي. اذا غتقول d'après la propriété caractéristique du barycentre on a quelques يعني pour tout point M du plan 5MA moins 7 fois MB égale à 5 plus moins 7 اللي هي moins 2 fois MG. يعني هنا هاد العلاقة غتولي هنا la norme ديال moins 2 fois le vecteur MG est inférieur ou égal à، هنا غدير la somme ديالهم غتولي 2 le module ديال 2 fois le vecteur MG'. مزيان. دونك هادي كتعطيني هي 2 fois la distance MG inférieur ou égal à 2 fois la distance MG'. تنبسط بطبيعة الحال غتبقى غادي باغ ديزيكيفالونس. دونك تبقى لنا في الأخير la distance MG inférieur ou égal à la distance MG'. هنايا غترد معايا البال مزيان لأن ممكن تلقى صعوبة في تحديد لونسومبل دي بوان في هاد الحالة هادي. فهم؟ لاحظ عندك لو بوان ام كاينه في هاد الجهه وفي هاد الجهه هادي، على الاقل كتفكرك في داك الجواب اللي جاوبنا. اذا كان الجواب هو على شكل اون دغوات اللي هي كتشكل لا ميدياتريس دو سيغمون جي ا. هادي فوقاش الا كانت عندك هنا ليغاليتي، بينما حنا ما عندناش ليغاليتي وانما عندنا هنا على شكل انيغاليتي. الا فكرتي غير بشويه عليك، هنا عندك انفيريور او ايغال. ناقش معايا الحاله ديال ليغاليتي. يعني شنو هي لونسومبل دي بوان ام بحيث لا ديستانس ام جي ايغال لا ديستانس ام جي بريم. لاحظ يعني الا كان هذا هو لو بوان جي وهذا لو بوان جي بريم اللي كتحقق ليغاليتي سي لا ميدياتريس دو سيغمون جي جي بريم. يعني هاد لا droite appartient à l'ensemble des points M qui vérifie cette inégalité. دابا مثلا الا خديتي واحد لو بوان كاين في هاد لا ميدياتريس، هاد يعني ce point راه vérifie هاد l'inégalité donc appartient à l'ensemble اللي حنا كنقلبوا عليها. شوف معايا الا حركنا هاد لو بوان ام بحيث تبقى لا كونديسيون محققه، فين نقدر نحركها؟ يعني هاد لو بوان ام فين نقدر نحركو باش تبقى هاد لينيغاليتي صحيحه؟ بطبيعه الحال الا حركت لو بوان ام في لا ميم دغوات يعني طلعت ولا هبط، راه الامر اصلا هذا مفروغ منه صحيح. يعني كيبقى داك لو بوان اللي كنحصل عليه مثلا الا حركت من هنا لهنا، هاد لو بوان اللي كنحصل عليه راه تيحقق هذيك ليغاليتي، هذيك اللي فيها ايغال صافي اللي هضرنا عليها. لكن شوف لي لو خرجنا من هاد لا دغوات في اش من جهه ممكن تحرك بحيث يبقى داك لو بوان ام فيريفي هاد لينيغاليتي اللي حصلنا عليها في الاخير. خصنا نحركوها بحيث تكون لا ديستانس اونتر ام و جي تكون صغر من لا ديستانس اونتر ام و جي بريم. بمعنى اخر خصني نقرب داك لو بوان ام عند من نقربو عند جي اكثر من جي بريم. يعني لاحظ هاد لو بوان ام دابا هذا لو حركته مثلا هنا حطيته هنا، لاحظ لا ديستانس ام جي قارنها مع لا ديستانس ام جي بريم. اذا سو بوان فيريفي لينيغاليتي، وبحكم هاد لو بوان من لا دغوات حركتها هكا لجهه اليسار وتحققت لينيغاليتي، اذا كاع لي بوان دو لا دغوات يمكن لي نحركهم فين ما بغيت في هاد لا بارتي من لو بلون
وغادي نلقى بان هاد لي بوين كلهم تيحققوا لينيغاليتي. اذا الجواب غيكون بالشكل التالي: الوغ لونسومبل دي بوين M est le demi-plan. إذا نصف المستوى qui contient، لأن تنقول لو دومي بلون عندنا هاد لا دغوات هادي مفهوم. دونك تنقول دومي بلون، دونك عندي هاد لو دومي بلون وعندنا هذا. إذا خصني نحدد دونك qui contient le point G. دونك غادي نكتبو ونوضحو y compris، يعني كاين معاه la médiatrice du segment G'. حتى لي بوين اللي كاين في لا ميدياتريس حتى هما كيحققوا هادشي هذا. فوقاش ما غندخلوش، فوقاش غادي نقولوا مثلا بريفي يعني دو لا ميدياتريس دو سيغمون جي بريم، يعني محرومه من هاد لا ضغوات هادي. فوقاش غنقدر نقولها الا كانت عندنا هنا ستريكتومون انفيريور ستريكتومون على ديستانس ام جي بريم. ديك الساعه هاد لي بوين ما غيكونوش تيحققوا هاد لينيغاليتي، ما غيكونوش داخلين في هاد لونسومبل اللي حنا كنقلبوا عليها. صافي المهم تنظن الفكره دابا واضحه تماما. واخا دونك سالينا من لا بروميير ابليكاسيون، نشوفوا لا دوزيام. اذا soit AB c'est un triangle. On considère le point G barycentre des points pondérés A2 et B3. A. Construire le point G puis simplifier la somme vectorielle 2 fois le vecteur MA plus 3 fois le vecteur MB où M un point du plan. ثم B. Déterminer et tracer l'ensemble des points M tels que 2 fois le vecteur MA plus 3 fois le vecteur MB et AC soit collinéaire. إذا غادي نشوفو السؤال الأول. إذا عندنا G est le barycentre du point pondéré A2 et B3. Alors دونك غادي تكتب هذاك الجواب. دونك واخا نوضحو كاع ماشي مشكل. G est le barycentre du système pondéré A2 et B3. Alors donc on a 2 fois le vecteur GA plus 3 fois le vecteur GB égale le vecteur nul. donc مباشرة نكتب مرابلة ونبرهن لأن الصيغة راه باينة. إذا غندير 2 fois le vecteur HG égale عفوا ولا بلا ما ندير هكا، بلا ما ندير هاد 2 ديالنا مهم. دونك لو فيكتور HG هنا لو فيكتور AB هنا غادي يكون بيتا اللي هو 3 ديفيزي باغ الفا بلس بيتا اللي هي 2 بلس 3 اللي هي 5. إذا لو فيكتور HG égale 3 ديفيزي باغ 5 fois le vecteur AB. إذا قال construire le point G puis simplifier la somme vectorielle. إذا هنا باش نرسم غادي نختار مثلا لو بوين هنايا، وباش نرسم لو بوين بي غادي نختار بواحد لا ديستانس اللي ممكن نقسمها على 5. يعني غندير مثلا واحد هو 2 كارو بالنسبة لي هنا. إذا 1 2 3 4 5. أنا غادي نرسم لو بوين بي. علاش يمكن لي نتحكم في الرسم في هادشي اللي بغيت؟ لأنه حنا خدامين بلا ما يعطيونا لي كوردوني دي بوين A et B. إذا هادوك لي بوين A et B ما عندناش عليهم لي كوردوني، دونك لهذا ما كنخدموش، يعني ما كنعتبروش أن داك لو بلان بي غابورتي ان روبير. صافي ما منسوبش لشي معلم. دونك كنرسم بالشكل اللي بغيت ولا ديستونس ناخذ اللي بغيت، غير هو خصني مني نعتبر ديك لا ديستونس اللي اختاريت لراسي بناء عليها خصني ندير داكشي اللي يجي من بعد بشكل مضبوط. فهم يعني خص فعلا تكون لو فيكتور ا جي ايكال 3 ديفيزي باغ 5 فوا لو فيكتور ا بي. المهم في هاد الحاله هادي راه باين ان لو بوين جي غادي يكون
في لو سيغمون AB بحيث دونك عندنا 1 ديفيزي بار 5 2 ديفيزي بار 5 3 ديفيزي بار 5 فوا AB. إذا لو بوان G غادي يكون هنا. مزيان. واخا دابا قالك تما عاوتاني قالك بوي سامبليفي لا سوم فيكتوريال 2 فوا لو فيكتور ام ا بلس 3 فوا ام بي. المهم هادي باينه دونك غادي نوضح d'après la propriété caractéristique du barycentre. On a pour tout point M du plan P, donc 2 fois le vecteur MA plus 3 fois le vecteur MB égale à 2 plus 3 lié 5 fois le vecteur MJ. Voilà, petit b. Déterminer et tracer l'ensemble D des points M tels que 2 fois le vecteur MA plus 3 fois le vecteur MB et AC soit collinéaires. Donc, on va soit ou là déterminons l'ensemble des points M tels que ونكتب ديك العلاقة. فهم غادي نرجع للصفر غنقول on a واخا 2 fois le vecteur MA plus 3 fois le vecteur MB et le vecteur AC sont collinéaires. C'est équivalent à dire que il y a 5 fois MG et AC sont collinéaires. Qu'est-ce qu'a fait le vecteur MG et le vecteur AC sont collinéaires. مزيان. في هذه المرحلة ما عندناش فيها بحال اللي قلت لكم خصنا نلقاو دائما، يعني داك ليكاليتي تكون لو بوان ان في جهة وحدة، واخا ما عندكش راه تقدر تبينها في الحقيقة، لأن ماذا يعني؟ أن يعني لي دو فيكتور راهم كولينيير، معناه أنه لو فيكتور ام جي إيكال ك فوا لو فيكتور ا سي بكل بساطة، تيل كو ك appartient à R étoile. ماشي étoile في الحقيقة حتى هادي راه ما مهم فيها مشكل. في الحقيقة هادي مسألة خصها النقاش، يعني ملي كنقولو لي دو فيكتور سون كولينيير، واش مسموح بأن لو بوان M يقدر يساوي لنا جي، وفي هاد الحالة عندك لو فيكتور نول، واش لو فيكتور نول تقدر تقول عليه بأنه كولينيير افيك ان فيكتور أو لا؟ الأمر اللي غادي نقولو هو أن le vecteur nul راه collinéaire avec tous les vecteurs. دونك على هذا الأساس ماشي مشكل إذا درنا ك appartient à R. صافي واخا مزيان. دونك الجواب اللي غادي يكون هو أنه l'ensemble des points غادي تكون هي لا droite، لاحظ معايا غتكون c'est une droite qui est parallèle à la droite AC et qui passe par le point G. Donc, l'ensemble D اللي هما سماو لينا هاد لونسومبل في لا كيستيون، دونك نستعملو هاد القضية هادي، ولا بلا ما نكتب اون فراز بهكا نكتب alors l'ensemble D est donc D égale à c'est l'ensemble des points M، ولا نكتب هكا بغيت نكتب ابارتون على دغوات، ولكن نحتاج نوضح ديك لا دغوات شكون هي، دونك نوضحها نيشان. سي المهم لونسومبل اللي هي لا دغوات parallèle à la droite AC et qui passe par le point G. نتمنى التعبير زعما يكون واضح، وزعما استسمح على حسب الصيغة باش كنكتب، اللغة ديالي شوية ضعيفة. المهم المعنى راه حنا وضحناه ما يمكن، والأمور راه باينة يعني. دونك بهاد الطريقة تنكونو حددنا هاد لونسومبل دي بوان اللي كحققنا هاد العلاقة. إذا في هاد الحالة هادي يعني دو فيكتور يكونو كولينيير، ها الجواب فهو واضح جدا. يمكن لك ترسم وتبين من هاد الأمور هادي.
مفهوم؟ طيب دونك ما نطلبوش منهم نرسمو، ندوزو نشوفو التطبيق رقم 3. انا كنت قلت لكم قبيله غنشوفو غير جوج، لكن كاين تطبيق رقم 3. وهادشي علاش بغيت نكثر في هادشي هذا، لان هادشي مهم بزاف. اذا في رقم 3 قالك ديتيرميني اي كونستروير شاكان دي زونسومبل سويفون. اذا غادي نبداو ب E1. إذا E1 c'est l'ensemble des points M appartenant au plan P tel que la norme ديال moins 5 fois le vecteur MA plus 2 fois le vecteur MB égale à 2 fois A. شنو هو هاد A؟ راه ديجا قالوا لنا soit ABCD un carré de côté A. إذا A c'est un nombre réel strictement positif. مزيان. المهم دونك E1 دابا هادشي راه ديجا ولا عندنا معروف، غنحاول ما يمكن نختصر. إذا E1 غتساوي هي l'ensemble des points M appartenant au plan P tel que هنا غتعطينا هي لا نورم ديال موان 3 فوا ام جي، مفهوم؟ اللي هي غتولي في الاخير 3 فوا لا ديستانس ام جي ايكال 2 فوا ا. اذا نقسمو على 3 غتولي 2 تيير فوا ا، بحيث جي لو باغي سونتر، جي هو لو باغي سونتر du système pondéré A-5 B2. صافي الامور واضحه مزيان. الجواب اللي غادي نعطيو في هاد الحالة غنقول بأن l'ensemble des points اللي هو E1 c'est le cercle du centre G et de rayon R égale à 2 tiers fois A. يعني نقدر نعبر عليه بحال هكذا E1 c'est le cercle C ياك du centre G et du rayon R égale à 2 tiers fois A. بطبيعة الحال A c'est un nombre réel strictement positif donc معندناش مشكل. لحد الآن هذا بسيط. نشوفو دابا E2. E2 إذا اللي اعتبرنا هذاك الباغي سونتر دو سيستيم بونديري A1 B3 غتولي 4 فوا ام جي صغر من 2 فوا A. إذا غتولي l'ensemble des points M appartenant au plan P tel que غتولي la distance MG inférieure ou égale A divisé par 2. دابا هنا بحكم عندنا هاد لينيغاليتي هذا سي ان نومبر غير ستريكتومون بوزيتيف، إذا هنا الجواب ما غاديش نقول لو سيركل، يعني لو سيركل لي بوين يعني لي بوين دو سيركل غارد لا ميم ديستانس بالنسبة لداك لو بوين جي، لكن حنا غادي ناخدو إلا اعتبرنا لو سيركل دو سونتر جي اي دو رايون ايكال ا ديفيزي بار 2 ما غناخدوش غير لي بوين اللي هما بعاد على الجي بهاد لا ديستانس، وانما كاع اللي تيقربوا للجي بحيث لا ديستانس كتكون صغر من داك لو رايون. اذا لا ريبونس غتكون هي لو ديسك du centre G et du rayon R égale à A divisé par 2. الجواب غيكون هكا لو ديسك كامل إلا كانت inférieur strictement غادي نقولو c'est le disque du rayon G عفوا du centre G et du rayon A R égale à A divisé par 2 privé du cercle C du centre G et du rayon A divisé par 2. يعني باش نوضح أكثر، إلا كانت عندي la distance MG inférieur strictement à A divisé par 2 يعني غناخدو داك لو سيركل لو ديسك هذا كامل، ولكن غنحيدو منه هاد لو سيركل هذا، لان لي بوين اللي كاينين في لو سيركل الا عوضناهم كيعطيوني بان لا ديستانس ام جي ايغال ا ديفيزي بار 2، بينما حنا بغينا فقط انفيريور ستريكتومون. الا خصكم تردوا البال لهاد القضيه، حنا عندنا هنا او ايغال اذا ما عندناش مشكل. دونك او 2 سي لو ديسك نقدر ندير هكذا du centre G de rayon R égale à A divisé par 2. واخا في هاد الحالة ديال لو ديسك من الأفضل تكتب اون فراز توضح فيها الأمر مزيان. واخا نشوفو دابا او 3. إذا هنا عندنا بحيث هاد لا نورم كومبري اونتر A et 2A. دونك هنا بنفس الطريقة لا بروبريتي كاركتيرستيك كتعطينا هنا 2 فوا ام جي، إذا 2 fois la distance MG compris entre A et 2A قسمو على 2
la distance MG A divisé par 2 A. Et dans l'ensemble des points, E3, c'est l'ensemble des points. Donc déjà درنا درمزي l'ensemble. والوسط منا شنو كاين les points du disque de centre. Le centre هو le point G et de rayon R égale à A privé du disque. دابا في الحقيقة هنا كاين واحد الإشكال في التعبير. علاش؟ حيت ملي غنقول بريفي دو ديسك هانتوما تفهموا معايا دو ديسك يعني دو سونتر G et du rayon نسمي R prime égale à A divisé par 2. ولكن بهاد الطريقة حيت لا ريبونس شنو هي دابا؟ إلا شفت لو بوان جي هو هذا لو ديسك دو سونتر A أو عفوا دو رايون A، خصني نحيد منو لو ديسك هذا اللي غيجينا هكا، خصني نحيد منو هذا. ولكن بهذا التعبير ديال حيدت لو ديسك اللي هو دو رايون ار بريم ايكال ا ديفيزي بار 2، راه حيدت معاه حتى هاد لو سيركل هذا، بينما هاد لو سيركل راه داخل في لا ريبونس اللي خصنا نعطيو. اذا هذاك لو ديسك خصني نبين انه محروم من هذاك لو سيركل. اذا هنا كاين في الحقيقه لقيت انا بصراحه لقيت صعوبه في التعبير، يعني كيفاش نعبروا على القضيه هذه. المهم الحل اللي بان ليا هو نسد هكا هاد لونسومبل وندير هنا اونيون le cercle C du centre G et du rayon. هذوك le rayon هو سمينها R'، donc نسمي R' égale à A divisé par 2. صافي. إذا هذا تيبان لي هو زعما الأوضح في الجواب. مزيان. إذا E4 دونك هنا غتعطينا، إذا خصني نعتبر واحد باغي سونتر دي بوان سي et D. واخا دونك أنا باش نجي نكتب لتحت بالنسبة ل E4. إذا هنا غتعطينا دونك غنسميو هنا غتولي موان ام جي، مع هاد لا نورم غتولي هي لا ديستانس ام جي. لا ديستانس ام جي اي انفيريور او ايغالا، هنا ايضا غتعطينا لا ديستانس ام جي بريم. صافي، لان لي بوغ تغيروا دونك لو باغي سونتر غادي يتغير. دونك ام جي بريم بحيث جي لو باغي سونتر du système pondéré C D، حنا نشوفو الأوزان ديالهم، و G prime لو باغي سونتر du système pondéré على حساب العلاقات كيفاش مكتوبين. إذا عندي واحد موان دو، إذا ان موان دو، الآخر دو موان تروا. صافي، دو موان تروا، يعني لي بوان جي و جي بريم معروفين عندك. وهنا في لا ريبونس غنديرو بحال قبيلة، l'ensemble des points غتكون هي le demi-plan P ياك qui contient le point G. مفهوم؟ ونديرو معاه y compris، يعني معاها أيضا هذيك لا médiatrice entre parenthèses كتبها لا médiatrice du segment G'. علاش؟ لأن هنا عندك inférieur ou égal. صافي، بقاتنا أخيرا l'ensemble E5. C'est l'ensemble des points M du plan P tel que 2MA plus 3MB est collinéaire à vecteur MC plus le vecteur MD. إذا بنفس الطريقة إلا اعتبرنا لي باغي سونتر فغتولي عندنا تما بلاصة ديك 2MA plus 3MB غتولي 5 fois MG، وبلاصة الأخرى غتولي 2 fois MG'. يعني في الأخير نكتبوها غتولي عندنا 5 fois le vecteur
mg est collinéaire à 2 fois mg prime. نتوما عارفين دابا جي لو باغي سونتر ديال شنو، جي بريم كذلك. دابا فاش كنتكلموا على دي فيكتور كولينيير، داك الكوفيسيون اللي هنا ما عنده حتى شي معنى. الا كانت 5 فوا ام جي كولينيير افيك 2 فوا ام جي بريم، و ام جي est collinéaire à 5 fois mg، alors mg est collinéaire à mg prime. المهم بهذا المنطق هذا. Donc ceci équivalent à dire que les vecteurs ou le vecteur mg est collinéaire à au vecteur mg prime. دونك ماذا يعني هذا؟ هذا كيعني، لاحظ هذا راه مختلف على بحال قبيله كتبنا ديك لا فراز قلنا سي لا droite parallèle à la droite AC qui passe par le point G وداكشي. المهم داكشي على حسب شنو كان قبيله. دابا هاد لي دو فيكتور اللي هما كولينيير عندهم ان بوين كومون اللي هو لو بوين ام. اذا شنو غتكون في هاد الحاله؟ هاد لونسومبل دي بوين غتكون هي لا droite جي بريم. يعني علاش؟ لان باش يكونوا هاد لي دو فيكتور كولينيير وعندهم ان بوين كومون اللي هو لو بوين ام، الوغ هذا تكافئ بان les points M, G et G' ce sont des points alignés، يعني نقط اللي هي مستقيمية. دونك l'ensemble des points اللي هي E5 في هذه الحالة بكل بساطة غتكون هي لا droite G'. صافي، وهكذا الأمور تنظن واضحة. مزيان، إذا نتمنى هاد النقاشات وهاد الأمثلة تكونوا زعما استوعبتوهم وخديتو منهم واحد العدد من الأفكار. ندوزو نشوفو دابا رقم 5. إذا في هاد 5 صغيرة غادي نتطرقو لي كوردوني دو باغي سونتر. علاش غنحتاجو نهضرو على هاد الفقرة هادي؟ لأن فاش كنبغيو نرسمو بعض المرات غيكونو دوك لي بوين عاطينا لي كوردوني ديالهم. إذا إلا رسمت أ في واحد الغوبير اعتمادا على لي كوردوني دو بوين أ، كذلك بي اعتمادا على لي كوردوني ديالها، فلو بوين جي اللي هو لو باغي سونتر خصني نعرف نحدد لي كوردوني ديالو. مفهوم؟ الملاحظة الأولى اللي غادي نعطيك دابا مهم باختصار أن لي كوردوني دي بوين ما عندهم حتى شي علاقة مع لي بوا ديال هادوك لي بوين. مفهوم؟ يعني داك لو بوين أ ما عنده حتى شي، يعني ما كاين حتى شي علاقة ما بين لو بوا ديالو ألفا وما بين إكس أو إكغيك أ، يعني باش ما نخلطوش الأمور. نفس الشيء بالنسبة لو بوين بي. طيب المهم دونك في هاد لا بروبوزيسيون كتقول لنا سوا او اي جي ان repère de plan si G est le barycentre du système pondéré A alpha B bêta, alors le vecteur OG égale à alpha divisé par alpha plus bêta fois le vecteur OA plus bêta divisé par alpha plus bêta fois le vecteur OB. المهم هاد الشيء هذا حنا غنحاولوا نستغلوه من بعد فيما يخص لي كوردوني. المهم بواحد الطريقه معينه. دونك الا اعتبرنا واحد الغوبير اللي لوريجين ديالو هو او، لي فيكتور ديالو هما او ا اي او بي، ومن بعد نديرو عليه واحد الملاحظه. دونك لا بروبوزيسيون كتقول لنا سي ا لي كوردوني ديالو هما اكس ا ايغريك ا، بي حتى هو كوردوني ديالو اكس بي ايغريك بي، الوغ لو كوبل دو كوردوني دو جي اي. اذا لابسيس تيكون هو الفا فوا لابسيس دو بوين ا بلس بيتا فوا لابسيس du point B divisé par alpha plus bêta. L'ordonnée du point G هو alpha fois l'ordonnée de A plus bêta fois l'ordonnée du B divisé par alpha plus bêta. وباش نعطيكم واحد الملاحظة بسيطة بزاف حيت شي حاجة نتوما عارفينها، تخيل معايا في الحالة اللي تيكون G هو le milieu du segment AB مثلا، حنا مولفين كنسميوه لو بوين اي. شنو تيكونوا لي كوردوني دو اي؟ مثلا اكس اي، حنا في هاد الحالة سمينا جي اكس جي، تتكون هي اكس ا بلس اكس بي ديفيزي بار 2. y g كتكون هي y a بلس y b ديفيزي بار 2. في الحقيقة راه خدمنا هادشي ديال لو باغي سونتر بلا ما نعرفو، لأن عندي هنا ألفا اللي هو 1 بلس بيتا اللي هي 1 ديفيزي بار ألفا بلس بيتا. إذا ألفا إكس أ بلس بيتا إكس بي ديفيزي بار ألفا بلس بيتا، نفس الشيء هنايا.
alpha y a plus alpha y plus beta y b divisé par alpha plus beta. ذكرتكم بهذه باش تجيكم شي حاجه اللي هي مقبوله، ولا ديمونستراسيون ديال هذه شي حاجه باينه بلا ما نضيع فيها الوقت. المهم باختصار باش من دونك l'abscisse du point G هو l'abscisse du vecteur OG. et l'abscisse du vecteur OG هي l'abscisse يعني ديال هاد لي فيكتور بلس l'abscisse ديال هاد لو فيكتور. l'abscisse عندي هنا شنو هو هاد الفاكتور هاد الكوفيسيون ملتيبلي بار l'abscisse du vecteur OA اللي هو ديال A نيت. يعني غتكون اكس جي من خلال العلاقة اكس جي غتجيك هي الفا ديفيزي باغ الفا بلس بيتا فوا اكس ا بلس عاوتاني لابسيس ديال هاد لي فيكتور اللي هو بيتا ديفيزي باغ الفا بلس بيتا فوا اكس بي بحكم مقام واحد وصافي غتجمع البسط غتعطيك هكا. نفس القضية بالنسبة للوردوني. طيب إذا غادي نشوف واحد لابليكاسيون soit ABCD un parallélogramme et E le barycentre du système pondéré B2 D-1. Déterminer les coordonnées du point E dans le repère B. L'origine يكون هو B et les vecteurs directeurs ديال le repère يكون هو le vecteur BA et le vecteur BC. طيب إذا عندنا ABCD un parallélogramme E le barycentre ديال هذا السيستم. كيفاش غادي ندير نحدد لي كوردوني دي بوين او علما ان لو روبير ماشي هو داك او اي جي بحيث لا نورم ديال اي ايغال لا نورم ديال جي ايغال 1 و تيكون عندك داك لو روبير تيكون اورتوغونال. عاده يقدر يكون ماشي اورتوغونال. المهم باش تجاوب على سؤال بحال هذا النوع خصك تعطيني بكل بساطه علاقه بحال هذه. غير هذه فيها واحد الامر ما واضحش خصني نزيد نوضحو لك. في الحقيقه كاين واحد النقاش خصني نناقش معكم شويه هنايا باش تفهموا سؤال بحال هذاك وعلاش غنتعامل معاه بالطريقه اللي غادي ندير. شوف انت خدام دون ان روبير او اي جي. ملي كنقول لي كوردوني دو بوين جي مثلا لاحظ معايا لي كوردوني دو بوين جي هما اكس جي اي ايكغيك جي فهذا يكافئ ماذا؟ لاحظ جي لي كوردوني ديالو هما اكس جي ايكغيك جي هذا يكافئ ماذا؟ يكافئ بأن لو فيكتور او جي لاحظ بديت بلوريجين دو روبير حتى لداك لو بوين جي ايكالا هنا كندير l'abscisse du point G xg fois le vecteur i plus l'ordonnée du point G yg fois le vecteur du point G. غتلاحظ معايا مزيان نورمالمون ممكن خصني نديرهم بشي لون اخر باش تفهمني علاش كنركز. دابا داك لو روبير اللي كتخدم فيه تيكونوا فيه ثلاثه ديال الحوايج اللي هما مهمين هما l'origine le premier vecteur et le deuxième vecteur. مفهوم؟ هذا لو فيكتور ديال لاكس دي زابسيس وهذا ديال لاكس دي زوردوني. هاد لي تروا زيليمون دو روبير خصهم يكونوا تيبانوا لك في هاد ليغاليتي باش يمكن لك تستنتج لي كوردوني دي بوين جي. اذا عندك لو بوين او اللي هو لوريجين لو بروميير فيكتور اللي هو ديال لاكس دي زابسيس اللي من خلاله كتستنتج ماذا؟ كتستنتج لابسيس. ثم خصو يبان لك لو فيكتور ديال لاكس دي زوردوني باش من خلاله كتستنتج لوردوني ديال هاد لو بوين. اذا باش تعطيهم انت لي كوردوني دو بوين او دون سو روبير خصك تلقى لي علاقه بنفس الطريقه. بمعنى شنو خصك تلقى؟ خصك تلقى علاقه باديه بلوريجين ديال لو روبير حتى لداك لو بوين اللي كتهضر عليه يعني بي او. خصك تلقى لي لو فيكتور بي او شنو تلقاه كيساوي؟ كيساوي هنا ان فاكتور واحد المعامل فوا ماذا؟ فوا لو فيكتور ديال لاكس دي زابسيس يعني فوا لو فيكتور بي ا بلس عاوتاني هنا واحد المعامل هنا فوا لو فيكتور ديال لاكس ديزوردوني اللي هو بي سي. اذا باش تجاوب انت على السؤال المطلوب المهم باش نكمل معاك بعدا باش ما ننساش الا لقيتي لي علاقه بهذا الشكل اوتوماتيكمون هذا كيعني بان هذا المعامل اللي عندك هنا راه هو ماذا؟ هو اكس او وهذا اللي عندك هنا هو ماذا؟ هو ايغريك او اللي هما تيشكلوا لينا لي زوردوني دو بوين او دون سو روبير. اذا هذا هو المنطق باش غادي تخدم. بمعنى اخر غادي نعتمدوا على لي دوني اللي عندنا باش نلقاو علاقه بحال هذه.
إذا on a E et le barycentre باختصار هكا du système pondéré B2 D moins 1. Alors لاحظ معايا إذا عندي 2 fois donc je تنديرو GB donc EB ياك plus moins 1 fois ED égal le vecteur nul. خصني نلقى أنا BE égal إذا غنمشيو بهذا الشكل. إذا بحال غنديو هادي لهي ونقلبو غتولي BE نمشيو par des équivalences à la part des implications حتى هما يوصلونا للجواب. المهم دونك واخا غادي دينا لهي غتبقى لينا هنا ولا قبل داكشي في الحقيقة أنا ما انتبهتش. المهم خصني بعدا لو بوان أو يبقى مكتوب مرة واحدة حسب هادشي اللي شرحنا مفهوم. إذا خصني ندير لا غولاسيون دو شارل هنايا دونك تولي 2 فوا لو فيكتور أو بي موان أنا غندخل لو بوان بي موان أو بي موان بي دي صافي ننشرو هاديك الموان إيكال لو فيكتور نول. دونك تيكافي بأن خصنا قلنا نقلبو هادي غتولي هنا أو بي إذا كتساوي هنا غتولي تمشي هادي تحيد الموا ونعاودو نقلبوها بحكم أن قلبنا الأخرى غتولي دي بي. نرجعو نشوفو مزيان شنو بغينا. أنا خصني لي فيكتور بجوجهم يكونو بادين بلو بوان بي فهم. إذا بحال هكا خصني نقلب هادي ندير لها موان إذا موان بي دي واخا مزيان. لكن هادوك لي فيكتور اللي بغيتهم يكونوا بادين بلو بوان بي خص يكون بي ا اي بي سي. علاش؟ لأن هما لي فيكتور اللي عندي هنايا. إذا عندي أنا ا بي سي دي ان باراليلوغرام نحاول نرسم واحد الشكل بسيط دونك متوازي الأضلاع لأن كان ا بي سي دي. هنا كيبان لي بأن لو فيكتور بي دي سي لو فيكتور بي ا بلس ا دي ثم داك ا دي غنعوضها هي ماذا هي بي سي فهم. لأن سي ان باراليلوغرام دونك لي فيكتور هادو اللي متقابلين تكونو متساويين. لو فيكتور بي او égal à moins le vecteur BA moins le vecteur AD. تكافئ بأن le vecteur BE égal à moins BA moins عندنا AD égal à le vecteur BC. صافي تكتبها هنا car ABCD est un parallélogramme. صافي دونك حد لهنا. alors les coordonnées du point E dans le repère اللي تكلمنا عليه غادي يكونوا l'abscisse c'est moins 1 l'ordonnée moins 1. بطبيعة الحال خصك تنتبه للترتيب باش تعتبر لابسيس. خص هنا لو فيكتور الاول اللي عندك لو فيكتور بي ا هو الاول باش المعامل ديالو هو لابسيس. بعض المرات تقدر تقلب الترتيب وتغلط في لي كوردوني. صافي اذا هذه الفكره ديال هذا النوع ديال الاسئله في حاله تعطاك ان روبير اللي هو محدد بدي بوين في واحد الشكل هندسي معين اما في ان كاري ولا باراليلوغرام ولا المهم. صافي اذا نظن الفكره واضحه بهذا الشكل هذا مزيان. دابا الفقره الثانيه اللي بقات لينا في الدرس غادي نتكلموا فيها على باغي سونتر دو 3 بوين بونديري. اللي بغيت نقول لكم بانه في هذه الفقره هذه جميع داكشي اللي شفناه كله غادي يتعاود فقط غير عوض ما نهضروا على 2 بوين بونديري غادي نهضروا على 3 بوين بونديري. اذا نفس داكشي غادي نعاودوا ان شاء الله في الفيديو المقبل غادي نعاودوا داكشي باختصار لان ديجا عرفناه وغيتزادوا شي يعني غتزاد واحد البروبوزيسيون اللي عندها علاقه مع ديك القضيه ديال 3 بوين ولا 4 بوين. المهم حنا تنشوفوا هذيك الساعه نطرقوا لها هي اللي غتكون زايده. هذا لا يعني انك ما تهتمش بالفيديو المقبل تنصحك اهتم به مزيان وشوف معايا اي حاجه غادي نناقشها يعني ولو داكشي غيتعاود عاودوا معنا باش يكون منها مراجعه للدرس ومنها ضبط الامور في الحاله ديال 3 ولا 4 بوين.